سو سعيد شهدت رحاب القصر الملكي بصره الله محفوفا بصاحب السمو الملكي ولي العهد الامير سيدي محمد بقاعة العرش اعضاء الحكومة الجديدة وهم السادة السيد محمد كريم العمراني الوزير الاول الله يقام سيدي الله يقام سيدي الله يقام سيدي السيد مريح بن العلوي وزير الدولة الله يقام سيدي السيد عبد اللطيف الفيلاني وزير الدولة المكلف بالشؤون الخارجية والتعاون السيد إدريس البصري وزير الدولة في الداخلية والإعلام السيد محمد الإدريسي علي المشيشي وزير العدل الدكتور عبد الرحيم الهدوسي وزير الصحة العمومية السيد محمد سابو وزير المالية السيد محمد الدنيسي وزير التربية الوطنية السيد مصطفى سالم وزير السد البحري والملاحه التجاريه السيد محمد حصل وزير الاشرار العموميه والتكوين المهني وتكوين الاطر السيد راشد الغضباني وزير النقل السيد عبد السلام الأحيزون وزير البريد والمواصلات السيد عبد العزيز بن زياد بن مفتح وزير السلاح والإصلاح الزراعي السيد مهندس العلوي الطغي وزير الشبيبة والرياضة السيد إدريس السوتو وزير التجارة والصناعة السيد عبد الكبير الضابي العلوي وزير الأوقاف والشؤون الإسلامية السيد رفيق الحداوي وزير التشغيل والشؤون الاجتماعية السيد عبد اللطيف الجراوي وزير الطاقة والمعادن السيد محمد علي السناطر وزير الشؤون الثقافية السيد إدريس الدولاني وزير الإسكان السيد مراد شريف وزير التجارة الخارجية والاستثمارات الخارجية والصناعة التقليدية السيد سيف الدرو وزير السياحة السيد عبد الصادق ربيع الأمين العام للحكومة السيد عزيز حسني الوزير المنتدب لدى الوزير الأول المكلف بالشؤون الإدارية السيد عبد الرحمن السبعي الوزير المنتدب لدى الوزير الأول السيد أحمد الوردي الوزير
المنتدب لدى الوزير الأول المكلف الجالية المولية القاطنة بخاريف. وايا قاسدي. السيد محمد معتصم الوزير المنتدب لدى الوزير الأول المكلف بالعلاقات مع البرلمان. وايا قاسدي. السيد عمر قباد الوزير المنتدب لدى الوزير الأول. وايا قاسدي. وايا قاسدي. السيد عمر عزيمان الوزير المنتدب لدى الوزير الأول المكلف بحقوق الإنسان. وايا قاسدي. وايا قاسدي. السيد عبد الرحمن السعيدي الوزير المنتدب لدى الوزير الأول. وايا قاسدي. السيد شوقي الصغيري نائب كاتب الدولة لدى الوزير الداخلية المكلف بالمحافظة على البيئة الطبيعية. كما عين جلالة الملك السيد طيب الفاسي الفهري كاتبا للدولة في الخارجية والتعاون خلفا للسيد مولاي أحمد الشرقاوي. الحمد لله